تحدي الاجانب جبتهولكوا اهو، مش حرمكم من حاجه. يلا بينا. الفيديو ده صرف عليه 600 جنيه، هتقولي لي ليه؟ الخياره دي ب 400 جنيه، وده التاكس الواحد فيهم ب 100 جنيه. بصوا انا فكيت كل الميه اللي فيها عشان نعرف ايه نشتغل على رواقه كده ونعمل التجربه صح. اول حاجه بقى هنعملها هنفضي، اول حاجه هنطلع الخيار عادي وهنفضي الحته اللي في النص دي عشان نفتح التاكس ونحطه جوه. بصوا بقى انا اهو خرجت كل الحاجات اللي جواها، هدوقها برضو معاكم عشان ايه يمكن تكون مختلفه. بسم الله الرحمن الرحيم. والله العظيم اقسم بالله في حاجه غلط، اقسم بالله في التجربه دي بجد. فتحت التاكسس اهو يا جماعه، هندوق واحده منه اهو، ده اللي فعلا حلو بجد. يا رب التجربه تظبط ويحلي من النقل. من ايه؟ منه. بص هنحط التاكسس كده كتير، هنحطه كتير، هنحط تاكسس كتير كده عشان ايه لما اخد القطمه تكون حلوه كده. بصوا اهو كتير كتير. بص هحطه واجيلكم. بقى كتير قوي، بس هحط تاني. حط تاني. حط كده ملا قوي. كان جاب فايق يا جماعه. عايزه اقول لكم ان انا بحب تاكسس قوي، لو حد يعرف البودر بتاع تاكسس نفسه بيتجاب منين يقول لي عشان انا مش بلاقيه خالص خالص خالص. يلا بقى ناخد قطمه من اللقمه الجباره دي، لقمه ثمنها 300 جنيه. 300 جنيه ايه؟ 500 جنيه، 100 جنيه من ده و 400 جنيه من ده. فيلا بقى نقطم بقى قطمه حلوه كده وجميله. بسم الله الرحمن الرحيم. ناخد قطمه تاني عشان عجبتني جدا دي بجد، اللي طعمها حلوه. المشكلة اللي هي عجبتني، بدل عجبتني ف بسم الله الرحمن الرحيم. تاني جامدة جامدة قوي. قطمة تاني. لو هتجيبوا ده لازم بجد تجيبوا معاه التاكسس بجد بجد. انا حطيت تاني عليه عشان عجبتني قوي قوي، هجرب تاني. mm.